Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachid Younes, psychologue clinicien sur Casablanca. Aujourd'hui, j'ai نهضر في واحد la thématique très importante ونجاوب على واحد السؤال واش la confiance مهمة في un couple. غادي ندويو على la confiance و le manque de confiance اللي كيقدر يكون ما بين واحد le couple. La première typologie اللي غنهضروا عليها هي كاين بزاف ديال الناس اللي هما ما تيثيقوش في بعضياتهم في le couple كيكونوا مشاكل بلس ان le manque de confiance qui veut dire تلقاها تتقلب ليه في التليفون ديالو ولا تيقلب لها في التليفون ديالها ولا تتقول لي مالك ما تدخلنيش في فيسبوك ما تدخلنيش في انستغرام ايتترا ولا هو لا ميم شوز. وهذا في حد ذاته مع العلم انهم مزوجين وعندهم بارفو وليدات اتسيتيرا سكي فو دير الحاجه اللي هي النورمال وانه يكون تيق فيها وهي تيقه فيه لان ما يمكنش انك لا انت تتبعها باغ اكزومبل بوندون توت لا جورني الا انت ما تديرش فيها لا كونفيونس لا انت تفيريفي اكزاكتومون سكيل في بوندون لا جورني باش تشوف واش فيريتابلومون داكشي بصح ولا ماشي بصح باسكو هادشي تيخليك انك لا انت تعيش لا هي انك تخليها تعيش. اي سي لا ميم شوز فيزافي لا فام اللي تقلب تليفونو غادي تقلب في انستغرام وتقلب في فيسبوك واش انسان تيدير دي شوز ديغيغ سون دو. جو في تو دير اون بيرسون اللي هي غدير واحد لا شوز ديغيغ طون دو راه فورسيمون غتعرف بانك كتقلب لها التليفون ولا كانت كدير شي حاجه غادي تحيدها باغ اكزومبل ولا دير تليفون اخر او بزاف ديال لي زاستوس اللي كيستعملوهم سيغتان كوبل باش يكاموفليو ان تي بو على ان لا كونفيونس خصها تكون ضروريه في لو كوبل. ندوي على لا تيبولوجي باغ اكزومبل ملي تيكون واحد الانسان داير واحد الثقه في واحد لا بيرسون و تيوصل واحد لو مومون تكتشف عليه سيغتان شوز ولا اون شوز اللي هي ماشي تاع ليه باغ اكزومبل. هنا كتقدر تهرس هذيك الثقه ولكن هنا تيكون عندك جوج ديال الخيارات يا اما كتكمل مع ديك لا بيرسون تدير دوي بان داك الانسان غلط والغلط ديال الانسان وتتكمل معاه في واحد الصفحه بيضاء سكي فو دير هادي سا دوموند واحد لو ترافاي سور سوا ميم بيان سور باش الانسان ما يفقدش الثقه في راسو وفي الناس باسكو ملي تيشوف الانسان اللي هو عزيز عليه انه دار واحد لا شوز وضيع هذيك الثقه اللي كان دارها فيه تيخلي انه يحكم واحد الحكم مسبق بارفو على الناس ويقدر ما يبقاش يتيق ايتترا. اما الى عزل انه يبقى مع ديك لا بيرسون هنا خصو يدير واحد لو دوي بيان سور ويعطي لراسو واحد لا نوفيل شونس بواحد لا كونفيونس لان الحاجه اللي تنبداو بها هي لا كونفيونس ماشي هو لو مونك دو كونفيونس. بزاف ديال الناس تيمشيو غالطين تيقولوا حنايا هذيك لا كونفيونس سميريت نو بارفو الانسان ماشي لا كونفيونس سميريت il commence avec la confiance وابخي الانسان ملي غادي يغلط او لما يكون جديد ندير ديك لا كونفيونس هنا تيكون عندك جوج ديال لي شوا يا اما تتسمح ليه يا اما ما تتسمحش ليه. وفي كلتا الحالتين خاصك تبقى وانت كتثق في الناس مادام عايش اون كوميونيتي اي دون لا سوسيتي خاصك اوتوماتيكمون تبقى تثق في الناس وهي بيان سور الناس حجروا طوب الوغ هنا غادي تقدر واحد النهار دير واحد الكونفيونس في واحد لا بيرسون اللي هي كتستاهلها وين اوتر فوا غدير واحد لا كونفيونس في واحد لا بيرسون اللي هي ما تستاهلهاش وما تيعنيش انك ما تبقاش تثق في الناس. بارفوا نعاود نقولها بان كاينين دي كوبل اللي هما مالغري كو ما كيتيقينش في بعضياتهم وكل واحد تيفيريفي ديغيغ لوطر ولا ما عطاش مود باس ولا ما عطاش فيسبوك ايتترا تيقول ليه بانك باغي تكاشي عليا كيلكو شوز ولا يمكن باغي تخبي شي حاجه علاش ما بغيتش تعطيني مالغري كو ان كو سوا فيسبوك انستغرام تليفون اون جينيرال ملي تكون لا كونفيونس ما تحتاج تقلب في التليفون لان داك التليفون هو اصلا انديفيدوال يعني ديال هذيك لا بيرسون وعندها واحد لي زامي اللي كتهضر معاهم ولا عنده واحد لي زامي اللي تيهضر معاهم ايتترا وكيقولوا سيغتان شوز اللي با فورسيمون يكون عارفهم لو كوبل مادام بيناتهم لا كونفيونس وعارف بانه هو باغيها وهي باغاه. الوغ سكي فو دير اذا كانت هاد لا كونفيونس ما كيحتاجش الانسان انه لا يراقب لا انه يصدع راسو بلوتو في واحد يبقى يراقب واش هذاك السيد الي كلين ولا با كلين بلوتو كانه يعيش الحياه ديالو باسكو لو كوبل سي ان ايبانويسمون وماشي انك تبقى تبحث وراء الاخر. Voilà, j'espère que j'étais clair sur la thématique. Bien sûr, même quand je discuterai en quelques minutes, ولكن je le redis, la confiance il y a indispensable وهي ضروريه في الكوبل والانسان الا شاف راسو بانه ما تيثقش في لو بارتنير ديالو خاصو يروميتي راسو ان كيستيون باسكو هو مع راسو راه عايش معاه الوغ ما يمكنش يعيش مع واحد الانسان هو حاضن منه. الا بغى يعيش مرتاح خاصو ضروري يدير فيه لا كونفيونس او لا سينو يتفرق على ذاك الانسان بلا ما يحتاج لانه يفيريفي ديغيغ لوي ني كوا كو سوا. وبيان سور ملي تيكونوا الوليدات هنا تنفكروا جوج ديال المرات باسكو تنفكروا لينا تنفكروا حتى المصير ديال هذوك الوليدات ولا ماجوريتي دو طون ملي ما كيتفاهموا جوج ديال الناس من الاحسن انهم يتفرقوا بلاتي هي احسن باش هذوك الوليدات ما تعيشوش هذيك لا سيباراسيون. Voilà, j'espère que j'étais clair sur la thématique de la psychologie. Je reste disponible à n'importe quelle question au niveau de la psychologie. On se dit à la prochaine vidéo, Inch'Allah.